السلام عليكم. une nouvelle fois غادي نبداو كتاب رقم 2 هو ديال لو ليكسيك ديال المصطلحات او القاموس. كيف ديجا وريتكم كيفاش غادي نخدمو. العنوان ديال الكتاب هو لو فرونسي اون ايماج، فرنسية انطلاقا من لي زيماج، سويدير انطلاقا من التصاور. بغات تبقوا معايا انايا غنمشيو للدرس الاولاني وغادي نحفظوا فيه واحد 14 كلمه. هي هادي كاينه في لاباج 8. دائما كيجلس اللي باغي يتبع معايا ضروري ضروري رقم الواتساب باش نقد نصيفط ليه هاد لي فيشي اللي كيتشرحوا في لي فيديو. بون هادو هما الكلمات اللي غادي نحفظوا، وفي نفس الوقت نتوما في الواتساب غادي نلوح لكم هاد لا فيديو ديال لا ديكتي، سورتو الناس اللي باغيين يتعلموا فرنسيه كتابه وحديثا او تواصلا. بون هاد 14 كلمه هي اللي غادي نحفظوا اليوم. تحاولوا ما امكن بعد ما حفظتوها انكم تقادوا بها جمل او تكتبوا بها فقرات. بون تبعوا معايا. هذا الالفابي ديال لا بروميير بارتي. دونك عندنا هادي شنو غتكون في نظركم؟ قوس قزح. بون قوس قزح هي كلمة مكونة من 3 ديال الكلمات. هي ان اركونسيال، ان اركونسيال، ان اركونسيال. وبالنسبة بالاخطاء او الاخطاء المحتملة يقد شي واحد فيكم يطيح فيها، هو هاد لي تيغي بين هاد 3 الكلمات و ارك سي افيك ان سي. اي بوي دوزيام ايماج، الصورة الثانية في نظركم شنو هي الطيارة؟ هي ان افيون. اتونسيون كاين افيون اللي هي اللحم، لافيون ديال اللحم في اي ا ان دي او، و ان افيون هو طيارة. جزرة بالفرنسي هي une carotte. بين الأخطاء المحتملين في الكتابة هي carotte avec un seul R ou 2 T، 2 تيات. une carotte peut dire par exemple la marmotte ou le lapin aime manger les carottes. يعني الأرنب البري يحب أكل الجزر. رابع كلمة هي المسمار. شنو هي فرنسي؟ هي ان كلو. خاصها تحفظ ان كلو، سا سيكري كوم سا افيك ان او يو على فان، كتكتب هكا ب او يو على فان. بوي عندنا ان انيمال لو بلو جيغانتسك، انيمال في الغابة هو ان اليفون افيك ان بي اش اي سي ماشي باف. Un éléphant ou un fil. Puis, il est le plus lourd. On peut dire l'éléphant est un animal lourd. On a aussi un petit animal qui rampe, qui zhaf. Hoa halazoun. En français, il s'appelle un escargot. Vous avez un SC et vous avez un G et un T à la fin. Un escargot. ان اسكارغو. هادو 6 الكلمات خضر انا كل كلمه نقادو ليها شي جمل كما قلت لكم. مثلا هنايا جي في اوجوردي و سو ماتان، اليوم في الصباح شت واحد الحلزون كيتمشى بشويه عليه. دونك جو بو دير اوجوردي او بيان اوجوردي ماتان j'ai vu un escargot حلزون qui se déplace كيتحرك très lentement بشويه عليه بزاف. Alors c'est un autre animal qui a un cou très long, un cou وعنق طويل. في العنق الجهة اليمنية اللي انفاس ديال الوجه كيتسمى لا غورج، واللي هنا كتسمى لا nuque. Bon, il s'appelle une girafe. Attention, c'est pas comme éléphant. Ici, vous avez un F
وهنا في éléphant vous avez un PH éléphant